واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. تأبى العصي إذا اجتمعن تكسرا ولكنها تنكسر إذا كانت أحدا. يقول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تودهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو فدعا له سائر الجسد بالسهر والحمى. برأيكم لو أن الأمة الإسلامية اليوم مجتمعة، برأيكم أترك التعليق لكم، هل سنغير التاريخ؟ أسأل الله العظيم في هذا الشهر الكريم أن يلم شمل المسلمين ويجمع كلمتهم. دمتم في رعاية الله.